اليهود في حي بلط، شو تاريخهم ومن امتى ساكنين فيها؟ حي اليهود أو بالتركي اسمها بلط، هي تابعة لبلدية الفاتح يلي كلنا بنعرفها انه هو ذات طابع اسلامي. اما بجولتنا هون رح تلاحظوا انه المنطقة برمتها هي ذات طابع يوناني مسيحي. ليش؟ رح نحكيها من خلال الحلقة. اما اليهود يلي متواجدين بهي المنطقة كلهم هاجروا لفلسطين خمسينيات القرن الماضي. كفي اكل هلا عم صورك. عفوا اصدقائي، اما بالنسبة لكم كبروا الشاشة، حطوا لايك، خلونا نباشر جولتنا سوا. سكنوا اليهود مع أقرانهم في منطقة بلط، وبهذا أصبحت تعرف بحي اليهود لكثرتهم فيها، بالإضافة للأقلية اليونانية المتبقية بعد فتح اسطنبول. واستمر الوضع على حاله حتى القرن العشرين. بدأت هجرات اليهود إلى فلسطين لتأسيس دولتهم، حتى لم يتبقى منهم سوى 20,000 في تركيا كلها. وعلى حسب شهادة سكان الحي، هناك الكثير من البيوت التي تعود ملكيتها لليهود حتى وقتنا هذا، ومنها بيوت فارغة ومهجورة، ولكن لا يتم التصرف بها على الإطلاق. وهذه البيوت ملحوظة لرواد الحي والسياح المتوافدين إلى بلط. Nereye gidiyorum lan? İstasyonlarında bankart bozundan yapacağınız harcamalarınızda 250 TL'ye varan bankartları fırsatından yararlanın. Ayrıntılı bilgi bankart mobil ve Paraşüt veriyorsun yani. bankart. Ben söyleyeyim yani ona göre yani. Tamam, parasını gidiyor. Ben anladım. Bitti, çok yer yapma. Beni ilgilendiren normally. 15 bin lira var. Şöyle, bakın şurada. Bu da orijinal bir. Hepsi çalışıyor. Tabii canım. Bakın mesela, bu da çok güzel bir radyomuz. هذا راديو عمره 50 سنة، حقه 5000 ليرة تركية بحدود ال 150 دولار. عم يشتغل، ما في أي مشكلة. Kapça vardır. Bak bunu Almanya'ya yaptık
Almanya'ya götürüyoruz. Buradan gelirse biz ulaşmayabiliyoruz. Şimdi şöyle, Almanya'ya belli bir yere var, oraya kargomuz var, 70 euroya gidiyor. Orada da yakın bölge, sadece o bölgeye şey yapabiliyorsun. طبعا اصحاب المحل بيعملوا تصميمات جديده وبيبعتوها لدول الاتحاد الاوروبي. هي مثلا تم بيعها وراح تنبعت بهذا الاسبوع لالمانيا. بيوت ملونة وكافيهات كتيرة ومحلات عم بتبيع أنتيكا. هذا الشيء اللي بيميز منطقة بلاط عن باقي المناطق في اسطنبول. هل الناس اجتمعت بيوم من الأيام وقرروا يعملوا هذا الشيء بحي بلاط لحتى يعطوها طابع خاص فيه؟ هذا الشيء اللي حابب أعرفه، اكتبوا لي رأيكم بالتعليقات. نظرا لقدم الديانة اليهودية في المنطقة، يعود الوجود اليهودي في الأناضول ل2400 عام. في العصرين الروماني والبيزنطي المتعاقبين، ظل اليهود الناطقين باللغة الإغريقية مقيمين في القسطنطينية على ضفاف القرن الذهبي. يا جماعة مثل ما عم نلاحظ البيوت الملونة والشوارع الضيقة، الشرفات يلي هي متقاربة، ممكن نشوف سيدة عم تحكي مع جارتها مباشرة من على البلكون. الحي كتير صميمي، كتير حلو، قديم، فيه عبق تاريخ، بتحس حالك عم تمشي بسبعينيات القرن الماضي. حتى البضائع المعروضة كلها قديمة، شغل ايد، رسومات. صراحة شيء كتير لذيذ انك تمشي بهيك شوارع، بتحس حالك سافرت عبر الزمن لمناطق او لأزمنة كتير بعيدة. تجربة حلوة، أنا بنصح الكل إنهم يجربوها. أنا هلأ قدام كافيه كتير مشهور، بيطلع على مواقع التواصل الاجتماعي، الناس بتصور من خلالها صور سيلفي. Oranın adı neydi? Sorry my friends, affedersiniz müşteri açık fotoğraf çekmeniz yasak. جينا لمكان عم بيبيع اشياء والبسه مستعمله. طبعا نتشكرهم لانهم سمحوا لنا بالتصوير. خلوكم معنا وتشوفوا المنتجات اللي عم بيبيعوها. Bak getir senin senden paylaşacağım. اكسسوار إيطالية حقها $10 مستعمل.
تعزز الوجود اليهودي في اسطنبول إبان محاكم التفتيش في إسبانيا طردوا من هناك وجاءوا إلى السلطان بايزيد الثاني الذي سمح لهم بالإقامة في اسطنبول، ولقوا بين المسلمين ملاذا آمنا لهم من بطش الكنيسة في أوروبا. كلية فنار الأرثوذكسية والمعروف أيضا بخامس أكبر قلاع أوروبا بنيت سنة 1454 للتعليم اللاهوت المسيحي. أما هلأ هي مدرسة إعدادية للأقلية اليونانية الموجودة في اسطنبول، يتم التعليم فيها باللغتين اليونانية والتركية. للتفاصيل أكثر عن هذا المبنى بتمنى تزوروا اللينك اللي رح نحطه بالوصف تحت. ومع فتح القسطنطينية كانت المدينة في وضع يرثى لها نتيجة الحصار والطاعون والحروب الدائرة. أمر السلطان محمد الفاتح بالسماح لمن يريد البقاء في اسطنبول من الروم واليهود، وبالفعل ظلت جاليات كبيرة منهم تقيم في المدينة في أحياء بلط وكاراكوي وهاسكوي. وهيك بنكون خلصنا جولتنا في حي اليهود. بتمنى تكونوا استمتعتوا معنا. اما بالنسبه للمواصلات ففيكم تاخذوا العبارات البحريه او تستقلوا الترامواي من امينونو وتنزلوا بمحطه فنار ستاسيونو. رح اعيف المواقع واللوكيشن تحت بالوصف، فيكم تشوفوها بانفسكم. بتمنى تحطوا لنا لايك وتدعمونا وتعملوا اشتراك بقناه سواء تركيا لحتى يصلكم كل جديدنا. بتمنى تدعمونا وتمتم في امان الله.